السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère تكونوا بخير وعلى خير. واليوم بغيت نشارك معكم وصفة محبوبة الجماهير اللي هي محاجب، اللي يبغوه كاع الناس الكبار والصغار. صراحة هنايا لقيت الأم تاعي حضرت الوصفة، حضرت شكشوكة وحضرت العجينة وكاع، فمعليش قلت لها معليش نصورهم غير مقتطفات هادو، خاطر بزاف كاين اللي يعانوا مع العجينة كي يبغوا يحلوها كيما هكا وكاع ينغبنوا وما يعرفوش الطريقة، فمعليش نشارك لهم هذه الطريقة. وهنايا تقعد تحل فيها، تعاون روحها هكا بالزيت وتحلها غير بشوية هكا بهذه الطريقة كيما هكا، تزيد تحلها هكا بهذه الطريقة غير بشوية باش ما تقطع لكمش. موراها تطوها بهذه الطريقة ونديرو فيها شكشوكة كيما هاك. نديروها غير كيما هكا بشوية، موراها نعاودو نبلعوها كيما هاك. من موراها نسقموها هكا بالزيت، وموراها نديروها طيب كيما هاك. خاطر على خاطر نحركوها. هنايا هذه هي الكمية اللي جات ومازال باقي وحدين. شوفوا كمية الله يبارك. وهنايا راه يطيب. بعدها قلبناه جهة الاخرى ونقعدو نحركوه هكا، نحركوه باش يطيب لنا كاع كامل الجهات، سورتو مع الحاشية. وهنايا شوفوا كيفاش جا بنين، كيفاش جا يشهي. شوفوا كيفاش جا. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، الله يبارك. جا مورق بنين، حامي سخون حار. شوفوا كيفاش جا بنين بزاف. شوفوا هنايا ان شاء الله خاطر الجاي نوريكم وصفه كامل من الاول حتى الطريقة تاع وصفه تاع الشخشوخه وتانيك تاع العجينة. ما عليا غير نقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo وشهيتكم في الجنة، وان شاء الله تكونوا تمتعتوا معنا. ما عليا غير نقول لكم بسلامه.